بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نكملو توجور في لا بواط ا ميرفي. دابا غادي نمشيو لاباج، الا خديتو لو تيكست غتمشيو لاباج 19. لاباج 19 غنبداوها من الفوق. لو تيكست اللي شفنا قبل في لاباج 18 مع لاباج 17، يعني فاش كانت لاله زبيدة فاش راجلها رجع من الخدمة عطاتو ياكل وبدات كتعاود له شنو وقع لها مع رحمة، ولكن زادت فيه شي شوية وبدات كتسب رحمة وداكشي في الليل. واحد الوقيته قالت له بان حنايا نو سوم دي جون كي سون بولي، نو غاردون نوتر دينيتي، حنا كنحافظوا على الكرامه ديالنا، نو سوم توجور كالم. لي جون كي فول نو بروفوكي ils perdent leur temps. الناس اللي كيبغيو يجبدونا راه غير كيضيعوا وقتهم، لان حنا ما كنمشيوش مع الناس في الدباز وداكشي، حنا ناس مربيين الى غير ذلك. ولكن بدات كتقول شي كلام على رحمن اللي هو شويه خايب، سيرتو في الاخر فاش قالت الى فالو سيت بويوز، كان خاص هاد المجمله. وزعما تما لي 3 بوان سسبونسيون، ثلاثه النقاط ديال الحذف، ما كملاش الهضره. علاش؟ لانه رحمه سمعات داكشي، رحمه طالقه ودنيها مع الليل والليل كيسمع، وراهم جيران يعني كل وحده ساكنه في بيت، طالقه ودنها وكتسمع. غير سمعت ديك لابويوز المجمله، لا فوا دو رحمه تخوى لا نوي، لا فوا دو رحمه، الصوت ديال رحمه انتقب الليل. يعني تخوي، لو فيرب تخوي هو فاش كتقابل الحيط مثلا بالشني ولا شحال، داك لو فيرب تخوي يعني تقب داك، يعني كسر داك الصمت ديال الليل. شنو قالت؟ بويوز المقمله، موا انا اونتونديفو بوبل دو ميزولمان. واش كتسمعوا يا الشعب ديال المسلمين؟ بوبل دي ميزولمان زعما الشعب المسلمين، زعما كتسمعوا واش كتسمعوا المسلمين اش كتقول؟ اونتونديفو لا جورني نو لوي با سوفي. لا جورني النهار كامل وما كفاهاش، نو لوي با سوفي، لو فيرب سوفيغ هو يكفي، ولكن هنا نو لوي با سوفي ما كفاهاش. لي زوم سون مانتونون دون لا ميزون، قالت لها الرجال ها هما دابا في الدار. اي بوغون تيمواني دوفون ديو، ويمكن لهم يشهدوا امام الله دوفون ديو. كي دو نو شكون اللي منا؟ دو ا ديباسي لي ليميت، شكون اللي منا حنا بجوج؟ ديباسي يعني تجاوزات لي ليميت دي كونفونونس، حدود اللياقه والحدود ديال الصواب. لي كونفونونس هو الصواب ولا اللياقه ولا زعما حسن السلوك. باردون. سو كي سو باسا ابخي، سو كي سو باسا هذاك الشيء اللي وقع، سو باسا يعني وقع ابخي من بعد، نو بوتيتر ديكري باغ دي مو، قالك ما يمكنلوش يتوصف باش بالكلمات. هذا سيدي محمد هو اللي قال هاد الهضره هذه، ما يمكنلوش يتوصف بالكلمات. Ce furent d'abord des cris aigus، قال لك راه كانوا يعني الصياح اللي هو ايغو، يعني بصوت مرتفع جدا. الصياح هما دي كري ايغو، يعني ايغو هي حاده، اي برولونجي وطويله. يعني غادي يبدا يوصف لنا دي فوسيفيغاسيون، فوسيفيغاسيون هو الغوات والسبان والصداع. اي دي سون سويت، بعض الاصوات بدون نهايه، سون سويت يعني بدون نهايه، اي سون سينيفيكاسيون ما عندهمش معنى. العيالات كيفاش كيبداو يتغاوتوا الناس وكيبداو يدابزوا، كل واحد كيسب في جيه، وداك الكلام ديالهم ما كيتسمعش وما كيتفهمش، وشي ما كيسمع لشي وشي ما كيفهمش. المهم كل واحد كيفرغ داكشي اللي عنده في قلبه وصافي. شاكون دي زونتاغونيست، شاكون يعني كل وحده دي زونتاغونيست. لي زونتاغونيست هما الابطال ديال يعني الابطال ديال الروايه المتعارضين. بحال دابا تكون واحد الحرب ما بين جوج دول، كنقولوا دوك الاعداء كنسميهم لي دو زونتاغونيست، يعني جوج ديال الشخصيات الرئيسيه ولكن متعادين. لي زونتاغونيست لان عندنا اونطا هي التضاد، يعني كيقصد بهم لي دو زونتاغونيست، كيقصد بهم لاله زبيده ورحمه. بونشي اور دو سا فانيتر، يعني خارجه من الشرجم ديالها، كطل من الشرجم ديالها بحال غادا تخرج. جيستيكولي دون لو فيد، يعني كيديروا اشارات بيديهم في الفراغ، يعني كل وحده كتمد يديها وكتبغى تغوت وتشالي بيديها. كراشي دي زانجور، وتيسبوا دي بيرسون كو نو كومبروني، كو بيرسون نو كومبروني، حتى شي واحد ما كيفهم داك السبان اللي كيسبوا. اي سا غاشي لي شوفو، كينتفوا شعرهم، كل وحده كتنتف شعرها في جهه. سيدي محمد اش قال؟ بوسيدي دو ديمون دو لا دانس، بوسيدي يعني ملكهم الشيطان ولا الجن. لو ديمون هو الجن دو لا دانس، الجن ديال الرقص. هو تيبانوا له هما تيتغاوتوا وتيديروا الاشارات بيديهم وتيشاليو، هذا هو كيسحاب له، راه شدهم الشيطان ديال الرقص، يعني تيبانوا له بحال كيشطحوا بحال كيرقصوا. il faisait d'étranges contorsions، كيديروا بعض الحركات اللي هي étrange غريبه. لي كونتورسيون هما الالتواءات.
voisins et voisines الجيران والجارات sortir de leur chambre تيخرجوا خرجوا تا هما من لي شومبر ديالهم من البيوت ديالهم. sortir هنا لو فيرب sortir conjugué au passé simple et mêler leur cri mêler تا هما خلطوا leur cri الغوات ديالهم au cri du furie في دوك الغوات ديال دوك الاخرين بجوج، يعني تا هما زادوا صداع على صداع. لي زوم دو لور فوا غراف الرجال بالاصوات ديالهم اللي هي خشينه شي شويه غراف ماشي بحال الصوت ديال النساء اللي هو رقيق ايغو. لي زيكزورتي او كالم كينصحوهم اكزورتي هو كينصحوهم بلو كالم تيقول لهم عافاكم تهدنوا شويه اتقوا الله. انسيستي بور كيل موديس سونينيلمون لو ديابل ولا لو ساتان تيقول لهم اودي حاولوا تلعنوا بشكل علني سولينيلمون بشكل علني لو ساتان هو الشيطان يا ودي نعلو الشيطان. مي سي ساج كونساي ولكن هاد النصائح اللي هي ساج حكيمه لي زيكسيتي دافونتاج كتزيد تشحنهم وتزيد تيرهم اكثر فاكثر. لو بروي دوفان انتوليرابل الصداع اصبح غير محتمل انتوليرابل يعني لا يحتمل. سيتي اون تومبيت سيتي اون تومبيت كانت يعني واحد لا تومبيت هي العاصفه. ان ترومبلومون دو تير واحد الزلزال. لو ديشينمون دي فورس اوبسكور ديشينمون هو يعني اطلاق العنان بحال قلتي دوك لي فورس اوبسكور القوى ديال الظلام يعني الشياطين داكشي بحال كانوا مشدودين كنا درنا لهم لاشين يعني سلسله، وهنا لو ديشينمون بحال حيدنا لهم سلسله بحال اطلقناهم. لي كرولمون دو موند يعني العالم تيريب تيتحطم. لاحظوا هنا راه عندنا واحد فيغور دو ستيل اللي هي لا غراداسيون غدا وكتطول يعني قال لك اي سيتي اون تومبيت كانت في الاول عاصفه من بعد ولا الزلزال من بعد ولا جميع القوى الشر صافي طلقات وناض خرجت كتريب العالم اي لي كرولمون دو موند العالم كله راب كله تدمر. يعني عندنا واحد فيغور دو ستيل اللي هي لا غراداسيون مونطونت ولا كرواسونت ولا كريشيندو. جو نون بوفي بلو ما قدرتش نتحمل هذا الشيء. مي زوراي ايتي او سوبليس الودنين ديالي كانوا في العذاب كانوا في الجزاء يعني داك الالم. مون كور دون ما بواترين القلب ديالي في الصدر ديالي لا بواترين هو الصدر. اورتي افيك فورس كانت كتضرب بواحد القوه كبيره. لي باروا دو ساكاج يعني القنوت ديال داك لاكاج هو داك يعني بحال القفز يعني القلب ديالنا داخل مسدود فاش مسدود في واحد القفز اللي هو شكون هو القفز هو الصدر ديالنا دوك العظومه اللي عندنا في الصدر ديالنا بحال اعتبرهم بحال القفز والقلب ديالك كيضرب هنا وهنا يعني القلب ديالو كيتهز بزاف. لاحظوا هنا واحد الفيغور دو ستيل اللي هي لا ميتافور لان القلب الصدر ماشي هو قفز. لي سونغلو ميتوفير لي سونغلو زعما داك البكاء وداك الشهيق ميتوفير يعني خنقني يعني الولد بدا تيبكي. جو ميكرولي او بي جي كرولي او بي دو ما مير وانا نطيح حدا رجلين ديال الام. اكرولي هي كيريب فاش شي دار كتسيكرولي الدار كتريب ولكن هو انا ما نقولش انسان كيريب ولكن هنا طاح او بي دو ما مير طاح حدا رجلين ماماه سون كونيسونس بدون وعي يعني فقد الوعي حدا الرجلين ديال الام ديالو. دونك هنا سيدي محمد كيعاود لنا على داك المنظر اللي وقع فاش رحمه سمعات الهضره ونضت كتغوت وكل شيء صافي وزبيده عاوتاني حتى هي ما قصراتش ولات غير الغوات وشي كيسب شي كيعاير شي كيشالي بيديه شي كيغوت شي كينتف شعرو. والرجال ديال الجيران والعائله الجيران خرجوا تيقول لهم اودي اتقوا الله تهدنوا شويه والصداع ناض في الدار. وسيدي محمد ما قدرش يتحمل داك الشيء هو يطيح مغمى عليه. دونك هنا كيتسنى لو فان دو شابيتر نيميرو 1. من بعد غادي ندوزو لو شابيتر نيميرو 2. هاد الفان شابيتر نيميرو 1 كاين في لاباج 19. دونك دابا راه قرينا من لاباج 19 كامله هضرنا على هادشي. من بعد غادي ندوزو لو دوزيام شابيتر اي بون كوراج.